50 سنة احنا عايشين ورا سجون البنود اللي سجنين لنا، ما يتغير مش حاسين ولا نور الا سياج منها احنا شايفين سما. لونها ازرق غيمة ابيض بالنص نجمة ذكرى كنت بغير، انا صامد عايش متفائل ما تعزل مني الامل بيجي دار فاصل. السوري دور انا مربوط فلسطين كجنين لحبل الطابور، بالارض جذور شجر زيتون ضل تولد وتجدد وتجدد غصون، ممدود للسلام معروض لاحتلال ما يريد استسلام. ليه انا اللي ما إله حرية؟ لاني انا رافض اني اعيش بعبودية. وين ما رحت اشوف حدود سجن الانساني، ليه اطفال العالم حرة انا مالي حرية. وين ما رحت اشوف حدود سجن الانساني، ليه اطفال العالم حرة انا مالي حرية. احنا بندور على السلام بين قوات حرب رواد حرب معهم صرنا اولاد حرب، نطلب الحرية من السجون المعنية انه نكون مع عيون اللي دايما معمية من التفرج على اطفال العالم الحرة، دايما ضل بتدحرج للحياة المرة، وقواتنا شاطرين بس بتبهرج الكلام، كلهم ماخدين تخرج بتعرج الاوطان، واحنا نستعمل قوة عشان الضعف، بنتحمل الموت عشان الحياة عملنا بلطف ومش بعسف، للحياة انولدنا ولما لقيناها مش بايدينا جربنا ناخدها فمتنا، وكل اللي طلبناه كان نفس واللي ضحينا عشانه برضه كان نفس. انت قول لي ليش اطفال العالم حرة وانا مالي، انا مالي حرية. وين ما رحت اشوف حدود سجن الانساني، ليه اطفال العالم حرة وانا مالي حرية. وين ما رحت اشوف حدود سجن الانساني، ليه اطفال العالم حرة وانا مالي حرية. انا بديش اعيش على ركبي وانا بديش اموت عجران، وانا لساتني شايف الاحتلال مادد ايد مش للسلام مش مساواة، بل تيديني حبل مشنقة كمان مش زهرة، وجدار اللي فاصل بيني وبين حالي ما مخليني اشوف ضوء السماء. 51 ولاية تربي كمان ولاية اللي تربى على حساب غيرها، متأثرة من امها الهنود الحمر، متأملة تمحينا تغسل دماغنا تقولنا انه المشكلة هي احنا، بس حتى جيوش العالم كلها ما تقدر على الحرية. وين ما رحت بنشوف حدود سجن الإنساني، ليه أطفال العالم حرة وأنا مالي حرية. وين ما رحت بشوف حدود سجن الإنساني، ليه أطفال العالم حرة وأنا مالي حرية. وين ما رحت بشوف حدود سجن الإنساني، ليه أطفال العالم حرة وأنا مالي حرية. نريد جيلا غاضبا، نريد جيلا يفلح الآفاق وينكش التاريخ من جذوره وينكش الفكر من الأعماق. نريد جيلا قادما مختلف الملامح، لا يغفر الأخطاء، لا يسامح، لا ينحني، لا يعرف النفاق. نريد جيلا رائدا عملاق.